السعال الديكي هو عبارة عن التهاب فيروسي، في عنا عدة أنواع من الفيروسات اللي معقولة تؤدي له. من أهمها الفيروس اسمها بارا إنفلونزا، هي شبيهة بالإنفلونزا. في عنا أنواع تانية مثل الأدينو فيروس، الRSV فيروس وأشياء أخرى. بتصيب عادة الجهاز التنفسي الأعلى، يعني عم نحكي من منطقة الأوتار الصوتية للقصبة الهوائية اللي دغري تحتها. وهالشي بيعمل نوع من تورم بالأوتار الصوتية وبالقصبة الهوائية، بينتج عنه سعال شوي مميز إذا بنقارنه مع أنواع السعال التانية اللي هي في صوت شوي مرتفع، بيشبه مرات حتى النباح، يعني بصير بشكل متكرر مش بشكل متقطع. يعني بس يبلش الولد يسعل، الأم بتلاحظ إنه السعلة ما بتوقف، يعني مش سعلة سعلتين، بيسعل لفترات كتير أطول، وبيؤدي عند أغلبية الأطفال لنوع من استفراغ من وراء السعلة. وعادة بنشوفه أكتر بفترة الشتاء، مش بفترة الصيفية، يعني كتير نادر ما نشوفه بالصيف. وأغلبية الأولاد لسبب ما نحن ما كتير بنعرفه بتبلش عندهم السعلة بعد نص ليل، يعني حتى لو كانت الفيروس موجودة صار لها يوم أو يومين، لسبب من الأسباب السعال بيزيد أكتر بفترات الليل وحتى وش الصبح. يعني أغلبية الأهل اللي بيضطروا يجيبوا أولادهم للطوارئ من وراء السعال الديكي على طول بيجيبوه الساعة 4-5 وش الضوء. كيف بيتشخص السعال الديكي؟ الطبيب هو الشخص الوحيد اللي بيقدر يعرف إذا سعال ديكي أو لا، لأنه عادة مع هالسعال بيترافق مع التضيق اللي بنشوفه نحن بمجرى الهواء صوت بنسميه سترايدر، بيسمعه الطبيب عادة على السماعة، اللي هو صوت الهواء لما يكون عم يمرق بهالقصبة الهوائية المتضيقة، بيشبه الشهقة يعني بهالطريقة هيدي. فهذا الصوت على طول بيكون مسموع على السماعة. ولا تسمعوا الأم بدينتها بده يكون وصل الطفل عن جد لمرحلة متقدمة جدا من المرض، يعني صار في تضيق حاد كتير. ولا تسمعوا بدينتها معناته لازم تروح دغري على المستشفى، لأنه الولد بده مستشفى. شو خطورة هالمرض باختلاف الأعمار؟ يعني إذا ولد صغير مصاب بسعال ديكي، هل هو بنفس الخطورة عنده مثل ما إذا ولد بالعمر 5 سنين مصاب فيه؟ هلا هو طبيعة الحال كل ما كان الطفل أصغر عمرا، بتعرفي أنت طبيعي إنه يكون القصبة الهوائية أكثر عرضة، فأي تورم بصير بعرضه إنه يوصل لمرحلة متقدمة. يعني الأطفال عادة بيكونوا بعمر الأشهر أغلبيتهم بنضطر ندخلهم على المستشفى، لأنه بيوصلوا لمرحلة مش قادرين يتنفسوا بشكل مضبوط، وبعوزوا مرات أكسجين مع العلاجات التانية اللي نحن بنعطيها. شو هي العلاجات دكتورة؟ العلاجات عادة لكي السعال الديكي 90 مثل ما حكينا ل 99% هو فيروسي. قد يتطور ببعض الأحيان، عم نحكي بعد 3-4 أيام من الحالة المرضية، لا التهاب بكتيري. يعني بطبيعة الحال لما يكون في فيروس بيصير في شوية تورم وشوية إفرازات مخاطية. فبالحالات العادية اللي ما في التهاب جرثومي ثانوي مجرد شيء فيروسي، بصراحة ما بنعطي كتير علاجات مهمة. بهم نص العلاج تقريبا إذا بدك تحكي عن البخار اللي هو بيطري مجرى التنفس وبنفس الوقت بيساعد هالورم. هلا أغلب الأهل ما عندهم قدرة إنه يعطوا إذا بدك بخار مسقع، بيضطروا يستعملوا البخار السخن العادي، مثلا بيفتحوا المي السخنه بالحمام بعبقوه، بيعملوا طنجره مي سخنه، او في بعض الاهل عندهم فيبرايزر بتحطيها بالكهرباء بتطلع لك بخار. فالبخار نص العلاج، النص الثاني بيتوقف على حاله الطفل. هلا بحال لاحظ الطبيب انه في تورم كريتيكال، يعني لدرجه انه الطفل صار عنده تضيق حاد كتير، مش قادر ياخذ نفس حتى يفوت اكسجين بشكل كافي، او انه مزرق شوي، او مش قادر ينام لانه النوم بيزعج له، مش قادر يتنفس وهو نايم، بنضطر ندخل المريض بالمستشفى. هلا بالمستشفى بنقدر نعطي العلاجات الثانيه اللي هي عباره عن دواء بينعطى عاده بالمصل لتخفيف نوع من الكورتيزون بخفف التورم بمجرى الهواء، نعطي بخار مسقع والعلاجات الاخرى المساعده اذا بدك. دكتورة منى علامة القاضي، بدي اشكرك لحضورك معنا، وان شاء الله نكون فدنا الامهات وعطيناهم المعلومات الضروريه حول السعال الديكي. انا بحب اشكرك، بس بحب اقول اذا في مجال انه لما يحسوا الاهل طفلهم وصل لمرحله عنده حراره كتير مرتفعه، برجع بذكر انه كتير عالي فوق 39، يراجعوا الطبيب، لان في حالات مرضيه بتصيب القصبة الهوائيه العليا تشبه الكروب السعال الديكي، بس فيها التهابات جرثوميه لازم يشوفوا الحكيم دغري.